مساكم الله بالخير. احنا الحين طاح بيدنا رازبري باي 3. حلو، انزين شلون نقدر ناخذ معلومات الانالوج وندخلها بالرازبري باي 3؟ اذا تلاحظون الجنرال بيربس اي او اللي موجود على الرازبري باي، ما تلاحظون في شيء اسمه انالوج انبوت. عشان كذي اليوم راح نتحكي عن MCP 3008. MCP 3308 وهو 10 bit A to D converter. طبعا يحولك الانالوج للديجيتال، ويستخدم السيريال بريفرال انترفيس. طبعا هنا كلمة السيريال مرة ثانية ما ادري ليش بالداتا شيت مفروض تنشال، المهم غلط منهم. الميزة بالهالشيب انك تقدر اذا كان الفولتج عندك شغال الديفايس على 5 فولتس تقدر تاخذ up to 2000 كيلو سامبلز بير سكند، واذا احنا مشغلين على 2.7 فولتس حدك 75. احنا الحين طبعا على الرازبري باي شغلنا على 3.3 ف شيء فوق 75. المهم عندنا هنا مثلا temperature sensor قاعد يقرا الفاليو، ركبناه على channel 0. خل نشوف الكونكشنز شلون. طبعا هو 8 channels، بلش channel 0، فاحنا وصلنا الانالوج فاليو من التمبريتشر سنسر على channel 0. VDD في ريفرنس الانالوج والديجيتال جراوندز، chip select مالك واصل على ال SPI 0، data out على MISO، data in على MOSI. حط بالك مخلطون بينهم. والكلوك طبعا لازم تبي الكلوك عشان يشتغل يسوي شيء. الكلوك واصل مع ال SPI كلوك. انتبهوا ان في SPI كلوك وفي I square C كلوك، فاحنا مو قاعد نستخدم هالسيريال انترفيس. في عندنا I square C انترفيس، عندنا UART انترفيس، وعندنا SPI انترفيس. احنا شغلنا اليوم على ال SPI انترفيس. فعندنا هذيل الداتا والكلوك والتو chip selects chip enable، وهو يعتمد على الديفايس. راح نسوي سيت اب بالبايثون. في لايبرري وايد حلو من GPIO 0 حق البايثون، وبيسكلي هذا راح نستخدمه على اساس انه راح يسوي السيت اب حق ال MCP. he already يعني played and declared this chip itself MCP 3008. and طبعا هذا هنا راح يكون الكلاس مالنا، وهني راح نشوف انه instantiated ال ADC من هالكلاس، واستخدم channel 0 مثلا، واحنا هم استخدمنا channel 0 على الشيب هني. ويبلش نقرا التمبريتشر، نحول التمبريتشر ونطبعه. فنشوف شغلنا هني الحين. سميته مثلا temperature read nano temp read. هذا الكود نفسه طبعته، غيرت فيه شوي على اساس ان اذا تلاحظون انا عندي هنا temperature sensor temperature reading هنا 23 degrees، فبس عشان اسوي له مثل calibration بسيط. وخلنا نشوف شنو يصير ويانا. طبعا كل شيء واضح ان شاء الله. exit python 3 temperature read. الحين قاعد يعطينا الفاليوز 22 degrees. في شوية offset نقدر نضبط الاوفست بتغيير شوية الفاليوز. طبعا القراءة اللي قاعد ناخذها الانالوج فاليو هي هذيل الانالوج فاليوز. طبعا بعدين نحوله الى شيء has more meaning على اساس ندري ان هذا الفاليو correspond هل الرقم corresponds
يكون مفروض 22 degrees أو 23 degrees. هذا مو accurate. طيب الحين عندنا تشيب واحد وصلنا بالديفايس. طيب أبي أكثر من 8 channels، شو أسوي؟ البيلت ان الديفايس نفسه في عنده chip select 1 و chip select 0. فعن طريق chip select 1 chip select 0 نقدر نختار موديول ثاني على اساس انه يكون مثلا عندك 18 analog input in the same time، بنفس الوقت يكون عندك 18 analog input. خل نشوف الداتا لوجر. الحين مثلا بهالكود الثاني اللي سويته حق الاوسيلوسكوب والفانكشن جنريتور اللي شفته اول فيديو، الحين اقدر اختار select device 1. لما اختار select device 1 لازم اغير الوصلة مالتي، مثلا اشيلها من 0 واحطها هني ب1. الحين مثلا التوصيلتي على channel على chip select enable 0. فاذا شغلنا هالبرنامج عشان اخترنا واحد مفروض ما يقرا لنا values exit 3 لحين ما صار 4 data logger. الحين يقرا 100 sample cat data dot text. إذا تلاحظون الفاليوز كلهم zeros عشان احنا استخدمنا الchip select اللي هني chip select 0، لازم نحوله 1 أو نغيره بالكود بس for experimentation. نغير الشيب اللي يمه. الحين صار عندنا values. شنو سوينا؟ ان احنا هني غيرت الكونكشن من chip select 0 الى chip select 1. طيب يعني اقدر اختار واحد او اثنين، يعني either 1 or 2. انزين واحد يقول لي مو كافي ابي اكثر، يعني هذا الفاليو يا تحطه 0 يا تحطه 1 عشان انت عندك كهاردوير عندك بس enable 0 or 1. شلون ابي اكثر من كذي؟ اوكي you can تستخدم شغله مثل هذه ديكودر راح تكون يعني اكسترا هاردوير. ليش؟ عشان انك توفر بنز. انت تقدر حتى تستخدم الجنرال بيربس اي اوز اللي عندك، ولكن you want to be more efficient معاهم. فتقدر بدل ما توصل more chips حق for more devices، تقدر توصل مثلا الديكودر بالنص وتختار مثلا. فهذا عن طريق هذا تقدر select 8 شبات من هذيلي، فيصير عندك 8 في 8 analog inputs تقدر تقراهم. طبعا you have to cycle through them. فهذه طريقة. example منهم 74138 وهو 3 to 8. يعني إذا تشوف الرقم 3 to 8 يعني هو تبي أنت 3 ويعطي لك تختار منهم 8. هذا الرقم مهم، 1 أو 2. إذا تلاحظون أن الشيب enable في عليه شخطة من فوق معناته inverted، فإذا كان 0 راح يصير enabled. فالرقم الواحد معناته أن اللوجيك مالهم inverted. فإذا أنت بغيت أكثر من 2 MCP كل واحد فيهم 8 channels، يعني تبي أكثر من 16 channel متوصل برازبيري باي بنفس الوقت و analog values، you can play with one of those. حلو. الحين إذا لاحظنا قاعد generating 50 Hz sine wave. طبعا make sure لما you want to have عندك analog values لا يطوف الماينس. شغلنا من 0 إلى 3.3. إذا هني يطلع لك مكتوب 3 volts، يعني هذه 3 volts from 0 إلى 3.
انزين، شنو قاعد يصير هنا؟ قاعد اكتب الداتا ال ADC مالتي 100 مرة، وحط 100 مرة الى فايل وسميته dot.txt، على اساس بعدين ادزه على الكمبيوتر واشوف السيجنال هذا على الاوسيلوسكوب اللي قاعد اقراه بالشانل واشوفه على الكمبيوتر. مثلا الحين خذيت الستارت تايم وبعدين سويت التايم ماينس ستارت تايم على اساس ان اشوف البروجرس اوف تايم. وطبعا هنا كلمة السترينج بكل بساطة انك تحول الفاليوز الى string value على اساس ان هذه كلها مفروض تكون string statement، تكون كلها كلام ما تكون ارقام او شيء ثاني. و incrementation بعدين تسكر الفايل. cat data طلع لنا الفايل، نقدر ندزه الكمبيوتري. طبعا الجملة طويلة عشان كذي كاهو. شنو قاعد نسوي؟ قاعد اسوي secure copy حق الداتا الموجودة انا بالفولدر موجود عليه الى الكلاينت او الكمبيوتر اللي شغال عليه. هذا طبعا برايفت اي بي مالي، واللوكيشن اللي بنسخه عليه. فبعد ما انسخ الفايل I do that I get the file here مثلا هذا بالذات and I can plot it. فنلاحظ ان هذا الداتا نسخت هنا وطلعت ونشوفها هنا على الكمبيوتر من الداتا كأنه يكون كداتا لوجر. إذا تلاحظون الساين ويف شوية rigid، طبعا هذه معناته you don't have much sample points، يعني أنت within 100 samples عندك 1 2 3 4 5 6 7 كان مفروض يكون أحلى كذي. معناته أنت عندك شوية limitation in how fast is your sampling. مشكورين، يعطيكم العافية. أي سؤال تواصلوا معي على info@sigmaKW.com.